شميمة المنجري سأقدم لكم ديواني الجديد وهو ديواني الثاني العنقاء. قاهرة الموت بتجددها بخلودها باختلافها بتفردها حلقت في خيالي ولامست شعوري وأيقظت فلسفة حرفي وتقمصت شخصيتي وعاشت قصتي. إنه دبير العكس للقاعد لأنه غطى لك وجهك هذاك عليك وجهك مغطي بيه لازم يهبطوها شوي. أفنت صدى صرخة في صدرها تمضي بريشها رفرفت تعلو من النفض. عنقاء تغتال طيف الموت صامدة حين استردت خلود العيش في النهض. كيف استطاعت خلاص الذات من لهب حتى تلملم ما فيها إلى بعض. أنثى توشئ خديد الثرى زهرا والعطر ينساب رقراقا من الروض. أنثى تزكش في أعماقها أملا وأبهر القلب لم يفتر عن النبض. خفاقها عند بسط الحب رشفته تحيا على وقعه معزوفة القبض. من نبع كوثرها تسقى خمائلها وواحة الشعر تستسقي من الفيض. في سدرة منتهى الأنوار تصحبها حين ارتقت قمما عليا بها تمضي. تناول الحلم من أطيابها الفرح كأنها ثمر من غصنه جرحا. يا زهرة طرحت من عرفها شغفا ليغمر الفرح من أعرافها الفسحا. فرشة فوق نور الشمس حلتها تهدي المشاعر من آلائها المنحا. من كوثر الحسن تروي نسخ بهجتها والكل في سيرة العنقاء كم مدحا. سأعيش رغم الداء والأعداء كالنسر فوق القمة الشماء وأهز ريش المجد رفرفة لكي أرقى العلا في حلة العنقاء. أجتاز سدر المنتهى في بهجة وتحفني الآلاء في العلياء. فأنا التي اختالت ظلام الموت كي يتدثر الأحياء بالأضواء. وأنا التي أكملت قاموس الهوى بمعطق التهيام بالشعراء. وأنا التي ابتهلت بكل قصيدة ليضمني المعنى بخير دعائي. ولأنها تشعر بما لا يشعر به غيرها خاضت لطيف النور حلة ظله فتزركش المعنى بأسمى قوله. عن كاهل الإحساس ألقت رحله فارتاح ما بين الرحيل وحله. ولكن تحقق للشعور مراده مذ أسرجت للقلب أكرم خيله. فمتى وكيف تآلفت لغة الهوى مع نبض خافقها ورشفة كله. القلب أنفس النفيس الجوهر ملك على عرش الغرام الأكبر. يحتاج لامرأة عظيم شأنها ليود أصل جذوره في المرمر. صدق الشعور شعارها تلك التي خلقت لتحيا في النقاء الأطهر. منثورة للحب منذ وجودها وبيوم مولدها بأرض البربر. لطفولتي لأنوثتي لتوله ينثال حرفي بالندى والعنبر. من عهد تكويني وذاتي تبلوري وتشكلي تزفو حدائق دفتري. يا جدوة مني تثير تمردي ويؤشش الإله
نار تفجر. وأعتق للوصال سلاف نبضي وأسكب في دمي خمري لأني إذا عانقت في عينيك فجري تزول بنوره حجب التجني، وأرشف من شموع الحرف كأسا كأن نبيذه عبق التمني. صروف الدهر هزت خافقينا وعنك نأت مآسيها وعني، فعشقك لمسة القدر اصطفاني بها ليكون شأن العشق شأني. أنثى وعند خطاها ينبت الزهر، وفي رحاب سماها يسجد القمر. يا لمسة امرأة من رمزها احتفلت كل الأماني وتاهت بالرؤى الصور. يا رقة امرأة تنساب وادعة منها ويحظى بمرأى حسنها البصر. يا منبع الشغف الرقراق في دمها كدافق السيل لما يهتل المطر. سامحوني طولت عليكم. إذا مولاك يقرئك السلام يزيدك في التقى عاما وعاما، لأنك أنت سيدة المعاني ومن كفيك تلقين الابتسامة. أي امرأة تقدس كل نبض بخافقها وتمنحه وساما، تعانق موجة الخفاق أنسا وتملأها انشراحا وابتساما، وتزهر في معاشرة الأماني وتولي قلبها الحب اهتماما. وما أجمل الحب. مش نقرأ أكثر. ولأنها الأنثى والمرأة والأم، وما أجمل الأمومة، وما فماش أجمل من الأمومة. قمر من الآلاء في أفقي، فبأي مدح يبدأ الحرف وبأي مدح ينتهي، ولكم تمثال وصفا أيها الوصف. بالحرف تعزف أجمل الكلمات ولا يليق بغيرك العزف. ولكم تفيض محابيل ولكم ينساب بين أنامل النسف. بين الحدائق سرتني عبقا يا فوح روضي أيها العرف. بالبر تملأ مهجتي فرحا من دهر قلبك يولد العطف. ما أنت إلا شمس باصرتي أشرقت لما أظلم الطرف. شكرا لكم جميعا. إن شاء الله نكون عند حسن الظن. نشكر خويا وصديقي حسين شبيلي، ما شكرتوش بك ما حكيتوش. أجمل تحية من حق صديق خالد جدا وشاعر متميز. نشكركم الكل. نشكر مدام جميلة اللي سمحت لي بالفرصة باش نكون في بيت الشعر. أنا راني جيت قبل في التسعينات، وإن شاء الله نكون عند حسن الظن، وإن شاء الله نكون الشعر راح لكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.